مش انا والله مش انا اقسم بالله ما انا يا عم مش انا الله الله مش انا والله يا كابتن انا اسف حسن بيشرب خمره يا كيكي وحاجات بتخليه هلوس انت ممسوس او ملبوس والفرحه مش ساعاك قوي كده ليه انت حرامي ايوه حرامي يبقى تنطقي لموتك اتجننت يا ابني ما اتجننتش بس لو فضلتوا كده مش بتصدقوني هتجنن بجد رحت لدكاتره وجامع وكنيسه كلهم قالوا ان انا ما عنديش حاجه امال انا مالي مش ده اللي بيحصل معاك يا حسن لا حول ولا قوه الراجل ده بيقول اي كلام يلا نمشي من هنا انا مش مصدقه طول ما انت مش تمثال عافر يمين وشمال ده احنا في زمان صعب وملوش غير عند واستقتال اللي زيي لازم يعيش لوحده انت ترضى لاختك حاجه زي كده لو كان عندك اخت انت كان عندك حلم ما عرفتش تحققه انت مالكش كبير ولا ايه ما بترديش ليه اشترك في باقات واتشت الشهريه بتبدا من 14 جنيه و99 قرش وباقات سنويه تبدا من 150 جنيه